الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. نعم فرحنا بالعيد، فرحنا باللقاء والاجتماع، فرحنا بالأخوة والإخاء، فرحنا بالتواصل والنقاء، فرحنا بالمحبة والتعاون، فرحنا بالالتفاف حول بعضنا، مشاعر جميلة وقلوب صافية وألسن عذبة. يقول الله: إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. لقد أسس أجدادنا البرر عليهم رحمة الله ثمرة هذا اللقاء، وسقى آباؤنا هذه الثمرة وهذا اللقاء، ونحن اليوم نجني هذه الثمار من تواصل وترابط ايش لابس؟ لا طالع فينا. ايش لابس؟ دقيق، ايش لابس؟ ابو 40 نظاره. طيب، ايش لابس؟ حمراء. طيب، حاط شيب. ايش حاط؟ ما يعطيك شيء. يس بس بس. الثوب كبك ولا عادي؟ لا عادي. بس. طلع اللي بجيبك يا احمد. اللي هنا. الجوال. جوال. رقم 60. الناس ما برا. والله ويوم السلون هو والله بأن هذه اللعبة وحدد أولياً كل حبايب وقلب واحد خلق هذا حينا. طيب لو قرأت يا ليل هذا هلال Thank you.
هذه الصورة قبل 38 سنة لمن يقول؟ هذا فهد درويش. كم سنة؟ 38 سنة. 38 سنة. مرة شو زيارة؟ سادس بالذات اللي فوق. ما شاء الله هذه. ما شاء الله هذه. أقول لكم. هذه الصورة الرئيسية. هذا عيسى درويش كان رومانسي طلع الى قمه الهملايا هذه جبل النور هذه جبل النور اسمها برا هذه برا الله اكبر بارك الله فيك يا رجال الله هذا شيخ كان جاي من كتاب لطلب العلم لا إيه جيتك واحسب إن الدرب يا عمري سهاله إيه جيتك إيه جيتك من هزم مكسور متحمل خطاياه إيه جيتك إيه جيت بطيشة الجهال في عيون الجهاله إيه جيتك إيه جيت ويوم جيتك شفت في عيونك إيه جيتك ويوم جيتك شفت في عيونك عنايه بس جيتك للأسف إني غرير فاقد شيء وبقاله فاقد حبي بقلبك والهوى ما هو هوايه ما جيتك أي إن كتبتك حب ماضي خل تعبير المقالة وإن صدقت القول فيني تنزف جروح البداية الهوى بلسم جروحي يكفني منها الثمالة صفوة الحب ابتغيها سلقة ما هي طاية مير حدك يا غرور الصبح يشرق عن ضلالة ماتت الآهات فيني وانذرتني بالنهاية والله إني قاعد لك ثم قولي فلان قال لحرم العشاق حبك وأخذ القلب هيا خذ غزل راحت عليك صلاة الصبح قالوا تغزل قلت انا احب الحيل اسمع قالوا تغزل قلت انا احب الحيل حب عفيف وحب شيء مباحي احب انا بالحيل صفر المعامين واحب ريح الليل لا من صاحي هذا الغزل أحب أنا بالحيل صبر المعاميل وأحب ريح الهيل لا من فاحي وأحب صفرة تنسكب في الفناجيل ويا ما حلا نجرني نجى الصياحي وأحب أنا من الناس ذباحة الحيل أهل الكرم والجود وأهل النصاحي وأحب أنا المسيار برض بها سيل وأحب أنا من الزهر زهر الأقاحي وأحب أنا ركابة الهجن والخيل وأحب فرسان تهز الرماحي وأحب أنا المجلاس عند الرياجيل أهل السوالف والعلوم الملاحي وياهم أسهر وتعلى التعاليل حتى ولو طال السهر للصباحي ما مل جلستهم نهارا ولا ليل ولا شك مالي في سواهم صلاحي ولا أحب أنا الثرثار بالحيل ولا أحب رجال كثير اللحاحي ولا أحب أنا نقال تلقال والقيل ولا أحب ناس ينكشون الجراحي ولا أحب أنا من حب يحب تمثيل حب الغشش لا شك سم من ذحاحي ولا أحب أنا المسيار يم المهابيل حتى ولو قلت منهم شاحي سلامتكم خلاص أبوي أحب ولد النجد هذا يا مغزل صريح هذا يا مغزل طيب عبد الله فاعل لو انه واحده طيبه